ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد هنتكلم عن نبات طبي طعمه انا بعتبر طعمه جميل. يعني في ناس كتير جدا ما بتعتبرش ده، وناس بتكره اللي هي تشربه. انا ما اعرفش بيكرهوا يشربوه ليه، بس هو من النباتات الطبيه انا بستسيغ طعمها وبحس اللي هو طعمه جميل. ناس كتير جدا بيفتكروا اللي هو تمر هندي، يجي يشربوه يلاقوه عرقسوس، فيعني يقول يع وحاجات غريبه كده، مع انه ما يعرفوش فايدته للجسم زي ما هنشرح في حلقه النهارده. اول حاجه انا عاوزك تعرف العرقسوس سموه عرقسوس ليه. عرق السوس زي ما انا بقول كده عباره عن مقطعين عرق السوس. كلمه عرق يا جماعه يعني جزامير، بمعنى اصح يعني اللي هو عروق، عرق في ماهوش جذر، جزامير اللي هو ما بين مش جذور بس، شيء تاني غير الجذور بيطلع على وجه الارض كده وماشي كده بيتدحلب كده، ده بنسمي ده عروق. ولان انت اما بتيجي تلم العروق دي وتحطها في المخزن، السوس بيحب ياكله عشان طعمه جميل، فسموه العرق الجزامير يعني اللي السوس بيحبها. فهو نبات عرق السوس او اللي السوس بيحب يروح عليها وياكلها، فعشان كده سمي عرق سوس. عرق سوس سمي عرق سوس عشان خاطر السوس بيحب يروح ياكله. احنا عاوزين نحط قاعدة: اي حد عنده ارتفاع في ضغط الدم ممنوع منعا باتا اللي هو يستخدم نبات العرقسوس الا تحت الاشراف الطبي. يعني في بعض الاحيان احنا بنستخدم العرقسوس قاصدين لمرضى ارتفاع ضغط الدم، ولكن ده في ظروف ضيقه جدا. اما بيكون عندنا المرضى عندهم مشاكل في البوتاسيوم وبتحاول تحل المشكله دي، لان العرقسوس من النباتات الطبيه اللي بيقلل البوتاسيوم وبيرفع الصوديوم في الجسم. فده في اضيق الحدود، ولازم تحت اشراف طب كامل. لكن قاعده عامه: اي حد عنده ارتفاع في ضغط الدم ما تستخدمش نبات العرقسوس ابدا الا تحت الاشراف الطبي. ساعتها الدكتور بيكون مرتب اموره وعارف هو بيعمل ايه، وعاتيك النبات وعاتي معاه بعض الادويه عشان خاطر اللي هو يمنع تاثير العرقسوس على ارتفاع ضغط الدم. ولكن البني ادم الطبيعي يقدر اللي هو يستخدم العرقسوس عادي خالص معاك لغايه 4 جرام في اليوم. 4 جرام قد ايه؟ هو نبات هايش اما بتطحن، يعني ال 4 جرام دي تقريبا بنتكلم في يعني معلقه صغيره مليانه كده على اخرها، او معلقه ونص كده تقريبا، دول 4 جرام، اللي هو بتكافئ ممكن من كوبايتين الى 3 كوبايات في اليوم من نبات العرقسوس. نبات العرقسوس يا جماعه من اعظم ومن اهم ومن اكتر النباتات الطبيه فاعليه على وجه الارض. وهو يعني منشور عنه دراسات كتيره جدا زي ما هنشرح في حلقه النهارده: 126 مرض، 256 بحث، 48 تأثير جيد وفايدة للجسم. نبات العرقسوس من النباتات الطبية اللي دايما كنا بنستخدمها أيام زمان في علاج فيروس سي ومشاكل الكبد، قبل ما يكتشفوا الدواء الجديد لعلاج فيروس سي اللي اسمه السوفالدي. كان العرقسوس من النباتات الطبية الفعالة جدا في علاج المشكلة بتاعة فيروس سي، وهو منشور عنه دراسات كتيرة في القصة دي. وأنا مش هتكلم عن الموضوع ده النهاردة، على أساس إن مشكلة فيروس سي خلاص انحصرت الحمد لله في مصر وما عادتش شبه موجودة يعني. طيب الدراسات اللي اتعملت عن نبات العرقسوس، يلا نجيب ورقة وقلم كده مع بعض ونكتب واحدة واحدة هنستخدمه ازاي. طبعا هنستخدمه ازاي زي ما انت بتستخدم البيكربونات الصوديوم في تحضير نبات العرقسوس. بيكربونات الصوديوم بتساعد المادة الفعالة تطلع. الميزة كمان ان بيكربونات الصوديوم بتساعد ان العرقسوس ما يرفعش ضغط الدم. البيكربونات من الحاجات اللي بتساعد
الكلى اللي ضغط الدم ينزل ويتظبط، مش ضغط الدم يعلى. خلي بالك، هو صحيح بيكربونات صوديوم وفي صوديوم في الموضوع، ولكن الدراسات الأخيرة أكدت إن دور الصوديوم في رفع ضغط الدم دور محدود جدا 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 جدا، يكاد يكون مش موجود، على عكس ما احنا كنا متوقعين. ما كنا زمان ما احنا بنقول للمرضى امنعوا الأملاح عشان خاطر ضغط الدم بيعلى مع الأملاح الزيادة. الكلام ده لو انت استخدمت الأملاح بكميات كبيرة جدا كل يوم، ولكن في المعدل المقبول والمعدل الطبيعي بتاع البني آدمين في الأكل، الملح مش بيأثر. بالعكس، الملح قلته بتعمل مشاكل كتيرة جدا في الأعصاب وفي العضلات وفي العضلة بتاعة القلب. فلازم ناخد بالنا من النقطة دي، إن قصة الملح والضغط مش زي ما أنت متخيل. الكلام ده اللي بيستخدموا كميات كبيرة جدا جدا من الأكل المملح كل يوم. احنا بنقول دايما الاعتدال في كل شيء كويس. فأنت الصوديوم بايكربونات أو بيكربونات الصوديوم أو البيكربوناتو اللي بيستخدموها الستات في تخمير العرقسوس والاستخلاص بيساعد برضه إن العرقسوس ما يرفعش ضغط الدم. احنا بالنسبه لنا لا، احنا ما بنشتغلش بالنبات اصلا، بنستخدم الخلاصه. بيبقى عندنا في ماده فعاله موجوده في العرقسوس اسمها جليسريزين، بنعمل لها قياس، وبيبقى بالنسبه لنا المريض ليه جرعه محدده من الجليسريزين كل يوم، وبتختلف الجرعه طبقا للحاله بتاعه المريض وطبقا لعمره وطبقا لحالته المرضيه، زي مثلا وجود ضغط الدم او غيره. بنرتب الدنيا على كده. طبعا في امراض تانية ما ينفعش فيها نبات العرقسوس، كل الامراض اللي فيها حبس ميه في الجسم، زي مثلا الاستسقاء. لو واحد عنده مثلا استسقاء بسبب مثلا مشاكل في الكلى، مشاكل في الكبد، لا قدر الله ورم سرطاني عامل استسقاء، مشاكل في القلب، حبس ميه حبس ميه في الجسم، طبعا ده ما ينفعش مع العرقسوس نهائيا. انا رقم واحد. رقم اتنين، ارتفاع ضغط الدم زي ما احنا قلنا. فنخلي بالنا، هو نبات من النباتات الطبيه اللي بترفع ضغط الدم لانه بيحبس ميه. فبالتالي اي حد عنده ارتفاع ضغط دم، عنده حبس ميه لاي سبب كائنا ما كان، فما ينفعش معاه نبات العرقسوس. طيب الدراسات بقى، ورقه وقلم. الدراسه الاولى في 24 يونيو 2016 اتعملت في الصين، ان نبات العرقسوس من النباتات الطبيه الفعاله جدا في علاج البهاء. شوف، البهاء ده مرض مناعي بيصيب الخلايا المنتجه للصبغه بتاعه الميلانين. احنا عندنا في خليه في الجلد اسمها ميلانوسايت، الخليه دي بتنتج صبغه اسمها صبغه الميلانين. دور صبغه الميلانين حمايه الجلد والجسم من الضوء، بيحد شويه من ان الضوء يدخل ويعمل مشاكل ويعمل اورام سرطانيه وغيرها. في بعض الاحيان بيحصل التهاب في الخلايا دي، واحنا اتعودنا، وانا كنت شرحتها قبل كده في الحلقات بتاعتنا، قاعده عامه في الطب: العضو اللي بيلتهب يا جماعه بيفقد جزء من وظيفته، او ممكن يفقد وظيفته خالص. يعني انت لو عندك مثلا الكلى التهبت، مع الوقت والتكرار الالتهاب ممكن تحصل فشل كلوي. الكبد نفس القصه، التهاب كبد مع الوقت والالتهاب مزمن ممكن يحصل تليف في الكبد ويفقد وظيفته. نفس القصه عضله القلب، الالتهاب فيها المزمن مع الوقت ومع الالتهاب المزمن يحصل ضعف في عضله القلب، وممكن عضله القلب تتوقف. الاعصاب ما يحصلش حركه في العضلات، نفس القصه. فانت بالنسبه لك الخلايا المنتجه لصبغه الميلانين ده لو حصل فيها التهاب، ليه بيحصل فيها التهاب؟ اضطراب مناعي، اضطراب، في نظريه بتتكلم فيروسات بكتيريا وغيرها، دي كذا نظريه بكذا تفسير يعني. المهم الاضطراب المناعي ده بيخلي الخلايا بتاعه الميلانين اللي هي بتنتج الصبغه بتاعه الجلد تلتهب، فبالتالي الخلايا دي ما تلتهب ما عادتش تنتج الميلانين اللي هو الصبغه بتاعه الجلد اللي بتحمي الجلد وبتدي اللون المميز بتاعنا ده. فبالتالي بتلاقي المريض يحصل له بقع بيضاء بسبب اللي خلاص ما عادش فيه انتاج للصبغه في المنطقه دي، فالمنطقه دي بتبيض، فبنسمي المرض ده بهاء. الدراسه اللي اتعملت في 24 يونيو 2016 في الصين قالت لك ان العرقسوس من النباتات الطبيه القويه جدا في تعديل اداء الجهاز المناعي، يعتبر كورتيزون طبيعي. يعني هو العرقسوس ده احنا بنعتبره كورتيزون طبيعي من عند ربنا، فبالتالي بيمنع هجوم جهاز المناعه وبيمنع الالتهابات المزمنه دي، فبالتالي بيعالج البهاء. وده اللي اكدته الدراسه اللي اتعملت في 24 يونيو 2016 في الصين. رقم 2، الدراسه اللي اتعملت في 1 يناير 2008 في امريكا، ان العرقسوس من النباتات الطبيه الفعاله خالص في علاج تقرحات الفم. شوف، تقرحات الفم المزمنه دي ما بتحصل لحد وبتبقى مزمنه، بتبقى مزعجه جدا، ما بيعرفش ياكل، حتى لو هي جات لك يومين ثلاثه بتطهقك في عيشتك، ما بتعرفش تاكل ولا تبلع، وبيبقى الواحد مش عارف يفتح بقه. لو انت عاوز تخلص منها على طول، هات العرقسوس واغليه
وتمضمض بيه، وبعد ما تتمضمض بيه ابلعه، اشربه. يعني الاول بنجيبه نغليه معلقه صغيره على كوبايه ميه، نغليه كويس جدا. هو من النباتات الطبيه بالمناسبه يا جماعه، من النباتات الطبيه اللي بتتغلي. فاكرين في الحلقات بتاعتنا لما احنا قلنا ان اي نبات طبي ليه طعم، ليه ريحه حلوه، زي مثلا النعناع، زي اليانسون، زي ما كنا بنتكلم في الشمر، قلنا بنحط عليهم ميه سخنه وبنغطيه لمده ربع ساعه، وبعد ربع ساعه بنشرب. لا، العرقسوس من النباتات الطبيه اللي بتتغلي، وما تحاولش تشم العرقسوس المطحون، لان العرقسوس المطحون لو انت شميته هتعطس مباشره، الناس هتطلع تجري منك، هتقول لك ده عنده كورونا. فالعرقسوس من النباتات الطبيه المعطسه، ما تشموش، ما تحاولش تشمه، هو اصلا ملوش ريحه، لان الزيوت الطاهره فيه قليله جدا، تكاد تكون منعدمه يعني. الماده الفعاله اللي موجوده في العرقسوس بتحتاج غلي، فانت ممكن تغلي النبات. هنا بقى ده نبات يتغلي زيه زي الجينسنج، دي برضه كلها من النباتات الطبيه اللي تتغلي يعني. المهم الدراسه بتاعت امريكا بتقول لك اغلي العرقسوس، مضمض بيه، اشربه لو انت ما عندكش ضغط. طب لو انا عندي ضغط اتف، اتمضمض واتف، ما اشربش. هتعالج لك تقرحات الفم على طول مباشره، وهو فعال جدا في ذلك، ومنشور عنه دراسات في ذلك، وانا استخدمته في الموضوع ده استخدام شخصي، هو فعال جدا يا جماعه. الدراسه رقم 3 في 1 اكتوبر 2004 في ايطاليا، ان العرقسوس من النباتات الطبيه الفعاله جدا في تخفيض مستوى هرمون الذكوره للستات اللي عندهم متلازمه تكيس المبايض، وعلاج متلازمه تكيس المبايض. الست اللي بيبقى عندها تكيس مبايض يا جماعه، بيبقى مشكلتها العظمى الاضطراب الهرموني اللي بيكون عندها ده. الاضطراب الهرموني ده بيبهدلها طبعا، ده في اساسه بيكون مقاومه انسولين. مقاومه الانسولين هي اللي بتعمل الموضوع ده في البدايه. فبالتالي دايما اطباء النساء لما المريضه بتروح لهم باضطراب في الدوره الشهريه، والدوره الشهريه غايبه وعندها تكيس مبايض، اول كلمه الطبيب بتاع النساء بيقول لها خسي. فلو هي خست الانسولين بيقل، الاضطراب الهرموني كمان بتحسن. نفس القصه، العرقسوس من النباتات الطبيه اللي بتمنع زياده هرمونات الذكوره بقى. فتلاقي بقى الست تطلع لها شعر في دقنها، وده اللي بيحصل للبنات اللي بيكون عندهم تكيس المبايض، دقنهم يطلع فيها شعر، الصدر بيطلع فيه شعر، ده مش طبيعي يعني، البطن يطلع فيه شعر، الظهر يطلع فيه شعر. العرقسوس بيصلح الموضوع ده، بيمنع زياده الهرمونات الذكوريه عند السيدات، وبالتالي بيحسن من الاضطراب الهرموني بتاع تكيس المبايض، وبيعالج تكيس المبايض. وانا الموضوع ده انا بستخدمه بقالي سنين طويله، وياما ياما ياما كان في بنات كتيره جدا استخدمت معاهم الخلاصه بتاعه نبات العرقسوس. طبعا احنا بنشتغل بالخلاصه زي ما انا قلت لكم في اول الحلقه، ما بنشتغلش احنا بالنبات اصلا، عشان نقدر اللي احنا بنقيس فيه المواد الفعاله بالظبط، بنعرف نظبط جرعه غير النبات العادي يعني. وياما في بنات ربنا يعني ايه انعم عليهم بالشفاء التام من تكيس المبايض، او ربنا انعم عليهم بالايه بالخلفه يعني. 1 ديسمبر 1975 الدراسه رقم 4، واللي اكدته دراسه برضه اتعملت في المانيا سنه 2009 في 7 سبتمبر 2009، ان العرقسوس فعال جدا في علاج قرحه المعده، وكمان فعال في علاج الميكروب الحلزوني. العرقسوس يا جماعه بيمنع الميكروب الحلزوني يمسك في جدار المعده. هشرحها لكم ازاي. انت مش بتشوف العرقسوس بعد ما الست بتعمله بتلاقي ليه فقاقيع كده، تلاقي ليه فقاقيع كده كأن انت عامل ميه بصابون. الفقاقيع دي لان العرقسوس فيه ماده فعاله يا جماعه اسمها سابونين من صابونه. عارفين الصابونه؟ فاحنا عندنا الماده الفعاله بتاعه العرقسوس اسمها سابونين. سابونين من صابونه، والله. ليه؟ لان الماده بتاعه العرقسوس بتنظف، تمنع التصاق الميكروب الحلزوني بالجهاز الهضمي. يعني انت لو كلت اكله جايه من بره قذره وفيها ميكروب حلزوني، عشان يحصل لك عدوى محتاج الميكروب الحلزوني يحصل ايه؟ يمسك في الايه في الجهاز الهضمي عندك. العرقسوس بيمنع التصاقه. العرقسوس كمان بينظف البلغم من الصدر، لانه صابونين. فالصابون ده بينظف البلغم، بيخلي البلغم سهل جدا ويخرج بسهوله، ما تحسش بكتمه في صدرك. وبالمناسبه من ضمن الحاجات اللي بتنظف برضو البلغم من الصدر بسهوله لبان الذكر. احنا كنا شرحناها في الحلقه بتاعت لبان الذكر لو تفتكروا، ما احنا قلنا بننقع لبان الذكر كل يوم بالليل وتاني يوم بنشربه. وكمان شرب الماء الكتير،
انت عاوز تخلص من البلغم اللي في صدرك، اشرب ميه عشان تلين البلغم. طول ما انت بتشرب ميه قليل البلغم ده هيبقى لازج جدا وهيبهدل لك الدنيا. فلو انت عاوز بقى تدوب البلغم ده وتقلل لزوجته، عليك وعلى الصابون بتاعنا اللي هو العرقسوس، واللي انت تشرب ميه كتير برضه عشان تلينه، واللي انت تنقع معلقه صغيره من لبان الذكر طول الليل في الميه وتقوم تشرب الصبح المنقوع بتاع لبان الذكر، هيساعدك كل ده ان انت تخلص من البلغم اللي في صدرك المتراكم، تقدر تاخد نفسك بكل سهوله ويسر يعني. اذا العرقسوس فعال جدا في علاج قرحه المعده. اخر الحلقه هبين لك حقيقه ظريفه جدا في العرقسوس، هتتبسط منها خالص. خليك بس معايا واحده واحده كده. 1 ديسمبر 2010 الدراسه اتعملت في امريكا، اللي انت لو عندك عيل صغير شربه عرقسوس كتير او اكله الحلوى بتاعه العرقسوس. زمان انا كان وانا صغير انا فاكر كان بيتباع حاجه كده بتتعمل حلوى كده من العرقسوس، لو تفتكروا اسمها بيبسوس. البيبسوس دي كانت بتبقى كده عامله شبه مدوره كده، عامله شبه المكرونه الاسباجيتي ومدوره في بعضها كده ولونها اسود. دي كانت بتبقى من العرقسوس، كان بيبقى طعمها جميل جدا. مش عارف راحت فين في مصر، ما عادتش موجوده. المهم من حوالي 3 سنين كنت انا رايح الاردن سياحه، وكنت بزور المناطق السياحيه اللي في الاردن. وهي الاردن من الاماكن من البلاد السياحيه الجميله جدا، وخاصه منطقه البتراء. يعني انا اتبسطت خالص في السفريه بتاعه البتراء دي. فلقيت هناك بقى بيبيعوا في العقبه، والعقبه من البلاد الجميله المشهوره اللي راح العقبه يعرف الكلام ده كويس جدا يعني، بالفستق والحاجات الحلوه دي اللي هي المدخنه. في محلات بقى متخصصه كمان بيبيعوا بيبسوس، اللي هو الحلويات اللي بتتعمل من العرقسوس. ما لقيتهاش في مصر من ساعه ما انا كنت صغير، ما شفتهاش الا من 2 3. اول ما شفتها، عارف انت الحنين، جبت علبه قد كده اهو، كرتونه قد كده اهو، وقعدت اكل فيها شبه العيال الصغيره اللي بيحبوا العسليه. ليه؟ كان وحشني جدا اللي انا اشوف الحلويات اللي بتتعمل من العرقسوس مش موجوده في مصر. ما اعرفش ما عادش بتنزل ليه، ما عادش حد بيصنعها ليه. امريكا عملت دراسه بتقول لك ان في 1 ديسمبر 2010 لو انت عندك عيل صغير اكله الحلوه بتاعه البيبسوس دي كتير، او شربوا نبات العرقسوس كتير، عشان نبات العرقسوس من النباتات الطبيه اللي بيطهر اللوستين وبيمنع التهاب اللوستين وبيقتل الميكروب السبح اللي بيعمل مشاكل في اللوستين، وبيعمل مشاكل كمان فين؟ في الصمامات بتاعه القلب، وبيعمل مشاكل في الايه، في المفاصل، وبيعمل مشاكل في الكلى. الميكروب السبح ده بيدمر اماكن كتيره جدا في الجسم بتاع الطفل. فلو انت عندك طفل صغير عنده لوز، شربه عرقسوس كتير، او حاول تدخل كده على الانترنت وتشوف الحلوه بتاعه العرقسوس دي اصلا بتتعمل ازاي واعملها له. رقم 6، او شوفها في العقبه في الاردن لو انت من الاردن، او ربنا يهدي حتى حد في مصر ويرجع ينزل العرقسوس تاني. رقم 6، 1 ابريل 2011 في اليابان، العرقسوس من النباتات الطبيه اللي بتعالج الكبد الدهني. انا قلت لكم في اول الحلقه زمان قبل ما يكتشفوا الدواء الجديد بتاع فيروس سي اللي هو السوفالدي، كان العرقسوس من الادويه العظيمه في علاج مشاكل الكبد وعلاج الكبد الدهني وعلاج فيروس سي. بس الدراسه دي بتؤكد ان لو انت حتى عندك كبد دهني، بغض النظر الكبد الدهني ده يا جماعه ممكن يكون بسبب السمنه، نحافه، بعض الادويه، ادمان بعض الادويه زي البارستامول، ادمان البارستامول بيعمل كبد دهني. اسباب كتيره جدا ممكن تعمل كبد دهني. بعض الادويه برضه زي الميستروكسيت اللي هي الادويه بتاعه الروماتويد دي برضه ممكن تعمل كبد دهني. اسباب كتيره جدا جدا تعمل كبد دهني. الاصابات الفيروسيه زي فيروس سي وبي تعمل كبد دهني. لو انت عندك كبد دهني لاي سبب كائنا ما كان، اشرب عرقسوس كتير، هيساعدك في علاج الكبد الدهني. وانا بحذر اهو اي حد عنده كبد دهني مع ارتفاع ضغط الدم، لو سمحت ابعد عن العرقسوس، ما تشربوش. انا في الحلقات بتاعه الكبد الدهني هبقى احط لك خيارات كتيره جدا، من ضمنهم نبات طب جميل جدا اسمه شوك الجمل، او بيسموه شوك اللبن، او اسمه باللغه الانجليزيه ميلك سيسل. الميلك سيسل ده من النباتات الطبيه، في ماده مجموعه من المواد الفعاله اسمها سيليمارين، فعال جدا في علاج الكبد الدهني، وهو موجود في كل الصيدليات في الوطن العربي كله. شفته في الكويت وليبيا واليمن والاردن وفي كل حته، كل مكان انا زرته في الدول العربيه المستحضر ده موجود. اسمه ليجالون. الليجالون ال 140 ده موجود في كل الدول العربيه، وهو من انتاج شركه المانيه، وهو من خلاصه نبات
شوك الجمل، وهو فعال جدا جدا في علاج الكبد الدهني. بس زي ما انا قلت لكم ودايما انا بقول الكلام ده في كل حلقاتي من اسرار وفوائد والنباتات الطبيه عامه، لما باجي اتكلم عنها انت محتاج صبر. لما تيجي تستخدم النبات الطبي محتاج صبر، ما تروحش تجيب شريط لجالون وتستخدمه وبعد اسبوع تروح تعمل سونار عشان تشوف الكبد الدهني راح ولا لا. مش هيحصل الكلام ده. انت عشان تقدر تعالج الكبد الدهني هتحتاج صبر. خلي عندك صبر وانت بتستخدم النباتات الطبيه، خليك صبور. الدراسه رقم 7 في 9 يناير 2019 في تايوان ان العرقسوس فعال جدا في علاج حساسيه الصدر. طبعا طبيعي جدا، نبات طبي مضاد للالتهاب، نبات طبي في ماده فعاله اسمها سابونين بتعالج البلغم المتراكم. والناس دايما اللي بيبقى عندهم ربو او حساسيه صدر بيكون عندهم البلغم ده متراكم بيبهدلهم. فطبيعي جدا ان النبات الطبي الجميل ده برضه يعالج المشاكل المرتبطه بالصدر، لانه من النباتات الطبيه اللي بتساعد ان الكورتيزون الطبيعي بتاعك يشتغل اكتر. يعني هو ليه العرقسوس ده فعال اصلا في الجسم؟ لانه من ضمن الحاجات اللي بيعملها اللي هو بيخلي الكورتيزون بتاعك بدل ما هو بيشتغل 8 ساعات لا يخليه عامل، يقول له انا هديك فلوس بزياده بس اشتغل له اوفر تايم في الجسم عندي. فبدل ما يشتغل 8 ساعات يخليه يشتغل 12 ساعه واكتر. فده العرقسوس بيعمل كده. في ماده فعاله اسمها جليسرهيزين، الماده دي بتروح تتكسر مكان الكورتيزون الطبيعي بتاعك، فبالتالي الكورتيزون يشتغل اكتر واكتر واكتر فيكون اكثر فعاليه في الجسم. 3 اغسطس 2015 في الصين، العرقسوس فعال جدا في علاج الالتهابات بتاعه المفاصل حتى في حاله وجود الروماتويد. العرقسوس فعال جدا في علاج الروماتويد. طيب واحده واحده بقى كده. انا قلت لك في اخر الحلقه اقول لك على معلومه ظريفه جدا. قارن العرقسوس اللي هو دواء ربنا بالمسكنات اللي هي صنع مين؟ صنع البني ادم. المسكنات لو انا خدت مسكنات بانتظام او مضادات التهاب بانتظام، ايه اللي هيحصل لي؟ مشاكل في الكلى، مشاكل في المعده، قرحه في المعده، وبيحصل لي كمان مشاكل في الكبد. وما ينفعش المسكنات ابدا جح طب، ما ينفعش المسكنات مع المرضى اللي عندهم حساسيه صدر. وكتير جدا المرضى اللي بيكون عندهم روماتويد بيكون عندهم مشاكل في الصدر، لان الروماتويد ممكن يعمل مشاكل في الصدر. ده بالنسبه للمسكنات. انما العرقسوس ينفع مع الناس اللي عندهم قرحه في المعده، بالعكس ده بيوقف الالتهابات، بيعالج التهابات المفاصل، وكمان بيعالج قرحه المعده. يعني انت بتاخد حاجه بتصلح غير المسكنات. المسكن بيعالج صح، بيسكن الالم بس بيخرب المعده، بيخرب الكلى، بيخرب الصدر، بيعمل مشاكل كتيره جدا. اما العرقسوس لا، ده بيدخل يوقف لك الالتهاب بتاع المفاصل، وبيصلح لك صدرك، وبيصلح لك معدتك. وعشان كده ده اللي انا بقوله يا جماعه، الفرق بين النبات الطبي اللي ربنا خلقه والادويه اللي من صنع البشر. النبات الطبي اللي ربنا خلقه اكثر فاعليه، اكثر امان بمراحل. ولكن دايما بنقول خلي عندك المعرفه الكامله بالنبات الطبي عشان تعرف امتى تستفاد منه وامتى تبعد عنه، لان مفيش شيء امن امان مطلق. الشيء المطلق هو عند ربنا بس، مفيش حاجه 100% ابدا. ولكن احنا دايما بنقول ايه؟ خلي عندك المعرفه وخليك دايما فاهم انت بتستخدم النبات الطبي ازاي. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتك. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. ما تنساش ان انت تفعل زر الجرس عشان دايما لما ننزل حلقه جديده تقدر تعرف وتقدر اللي انت تطلع عليها. ما تنساش تشير الحلقه على الواتساب اصحابك، على الجروبات بتاعه الواتساب. ما تنساش ان انت تشيرها على الفيسبوك وعلى الجروبات بتاعه الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.